ليش مات ليش؟ ابو جاي يموت صارت بنتي وخيتها وهيك تسوي له وتقول له اكل حد ما مات طبعا يموت الجاهل. بعد قال العصفور ومات بعد الخير ومات. ليش؟ عادي ليش ما ماتي ليش؟ وما ابوش راح عليه نعام؟ من ورا كنت جايين على الوير واحد طبعا يموت من ورا القهر. هسه شلون سوى له فاتحه شلون؟ تبكين عليه لما يقعد؟ لا الكثير في شوي حواوير. ليش هدي موتي ليش؟ وحرام عليك.